السلام عليكم، كي دايرين لاباس بخير؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا ديما كنقولها بالزربه بحال اللي كيجريو عليا، مي نو حتى ما حد ما كيجري عليا. حنا دابا مرتاحين نديرو فيديو ترونكيلمون. كي دايرين لاباس بخير؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير. مرحبا بكم في فيديو جديد. نتمنى يكون عجبكم داك الفيديو اللي درت قبل، اللي مشيت باش نقلب على لابلاج هنا في كاستيون بدون جي بي اس. فريمون ما كانش عندي جي بي اس وما كانش عندي الكونيكسيون في التليفون. مشيت بديك البيكالا، مشيت بوم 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 بوم، درت شي احتمالات في الاخر لقيناها. الا بغيتي تشوف الفيديو نخلي لكم هنا في النوتيفيكاسيونيش ولا تحت في لا ديسكريبسيون. الا تفكرت نخليها في لا ديسكريبسيون حيت شمالت كنسى. المهم في هذا الفيديو غنهضروا كيما شفتوا في العنوان على حساب سيليكتيفيداد ولا بي سي او، بروباس دي كومبيتنسياس específicas. شنو هاد ليكزام؟ فاش كينفع؟ كيفاش دوزتو؟ شنو اختار باش ندوزو اكسيتيرا. اوكي، داكشي اللي غنشوف في هاد الفيديو، ونعطيكم كاع لي ديتاي اللي خصكم تعرفوا. وكاين بزاف ديال الناس دابا راهم كيوجدوا، راهم ستريسيين بزاف، مي غنشوف هاد الفيديو ان شاء الله غيعجبكم الحال. بزاف ديال المعلومات اللي غنعطيكم. اوكي، اولا غنبداو بشنو هو هاد ليكزام ديال بي سي او. بي سي او هو سيليكتيفيداد اللي كدار الاكسترانجيروس، على داكشي سماوها بي سي او، بروبا دي كومبيتنسياس سبيسيفيكاس. اوكي، شكون كيدير هاد ليكزام الاكسترانجيروس؟ هاد ليكزام الاكسترانجيروس كديرو لا اونيت. جو سوي سيغ بلي هاد المصطلح لا اونيت كنتو سمعتوه قبل مي ما كنتوش عارفين. شنو هي هاد لا اونيت؟ اونيت هي اونيفرسيداد ناسيونال دي ادوكاسيون ا ديستانسيا، هي اصلا نيت جامعه. اوكي، مي في نفس الوقت كتكلف بجميع اكسترانجيروس اللي كاينين تقريبا في العالم، اللي باغيين يقراو هنا في الاسبان، ماشي غير المغاربه، حتى الناس اللي في ارجنتينا فنزويلا، كدوز لهم داك ليكزام اللي كتسمى بي سي او، بروباج دي كومبيتنسياس سبيسيفيكاس، باش يقدروا ياكسيديو لي زونيفرسيتي هنا في الاسبان. كنظن جو سوي كلير نو؟ كلير. نكملوا. المهم ملي كدير لهم داك ليكزام، اون فوا كدوز لهم داك ليكزام كتحل التسجيل ديالها، غيحل نهار 24. داكشي بغيت نطلع هاد الفيديو قبل باش تعرفوا دي زانفورماسيون كيفاش يكون ليكزام، باش تعرفوا حتى شنو غتختاروا المواد اللي غتختاروا. اوكي، مي انا نطلع لكم فيديو كيفاش غديروا التسجيل اكسيتيرا. المهم كما قلنا داك ليكزام كيمكن لكم باش تاكسيديو لي زونيفرسيتي هنا في ليسبان. اون فوا كدوز داك ليكزام كيردوا عليكم النقاط، كتقدروا تسجلوا في لي زونيفرسيتي اونلاين باغ انترنيت، اللي غنطلعوا حتى هي دي فيديو. كما قلت لكم طلع عليكم دي فيديو كيفاش تسجلوا ديروا لانسكريبسيون لا برينسكريبسيون في لي زونيفرسيتي هنا اون اسبان. داك ليكزام انا دوزتو. اوكي، واختاريت فيه 6 ديال المواد. غنجيكم بحال شنو هي هاد 6 ديال المواد، يعني واش كتختاروا المواد اللي ما كتختاروش المواد، داكشي اللي غنشرح لكم دابا. داك الاكزام ديال بي سي او كاين بزاف ديال المواد اللي تقدروا تختاروا. غنقول لكم بعض من هادوك المواد. كاين المات، الكيمياء، اتونسيون هادشي كامل باللغه الاسبانيه، ما كاينش اللغه العربيه ولا فرونسي. ما تسولونيش في انستغرام هاد الاسئله وشكرا. يعني هادشي كامل، هاد المواد كاملين كيتقراو باللغه الاسبانيه ومقرر اسباني ماشي مقرر مغربي. اوكي، مات، الكيمياء، الفيزيك، ديبوغ تكنيكو هي واحد الماده كيكون فيها الرسم، كيعطيك واحد لا بيس باغ اكزومبل كلشي كيعطيك واحد لا بيس باش ترسمها من جميع الانحاء ديالها، يعني بحال 3 دي كترسمها من الفوق من التحت من الاجناب. المهم هذا هو ديبوغ تكنيكو. هيستوريا دي اسبانيا، لينغوا كاستيانا الى ليتيراتورا، هيستوريا ديال الارتي اكسترا. كاين بزاف ديال المواد، حتى كاينه حتى الماده ديال ليكونومي، صحاب ليكونومي اللي بغاو يدوزوها. انا بيرسونيلمون شنو دوزت في هاد المواد؟ انا دوزت 6 ديال المواد اللي هما المات، الكيمياء، لينغوا كاستيانا الى ليتيراتورا، ديبوغ تكنيكو، الفرونسي والانجلي. 6 ديال المواد. المهم سالي المواد اللي دوزت انا. كيفاش داز ليكزام؟ واش كان صعيب واش كان ساهل؟ بالنسبه لليكزام عندكم واحد لافونتاج، كانت عندنا وعندكم واحد لافونتاج. فداك ليكزام كيعطيوك 5 ديال النقط على تيبو تيست. شنو هو التيبو تيست؟ يعني كيعطيوك واحد السؤال وكتختار الجواب واش ا ولا بي ولا سي، كتختار الجواب الصحيح. تري فاسيل. و5 ديال النقط كيعطيو لكم على حساب التحليل. باغ اكزومبل في المات كيدخل لكم ما عرفت شي 5 دروس 6 دروس، بزاف ديال الدروس في تيبو تيست، بحال مثلا لاش ماتريساج، لي ماتريس كيفاش كيتسموا باللغه العربيه ما عقلتش عليهم. المهم لي ماتريس ديك الارقام هكا وهكا كتسدوا عليهم كضربوا هذا في هذا في هذا هذا في هذا. المهم لي ماتريس انا كنظن شرحتهم مزيان. بالنسبه لهادوك لي ماتريس كيتعطاو في تيبو تيست، اغلبيه ديال الاحوال كيتعطاو في تيبو تيست، ويقدروا يتعطاو حتى في التحليل. التحليل كيعطيكم شي مساله باش تحلوها، كيعطيكم واحد لو بروبليم باش تحلوه. انا نقلب لكم على لي موديل ديال 2017 2018 2019 ما عرفتش واش بوبليكاو، غنلوح لكم في جروب ديال التليجرام، تما كتستافدوا شويه على حسب كيفاش كاين لو موديل ديال لي زيكزام. داكشي الاكزام ما كيكونش صعيب بزاف، داكشي اللي كنا كنقراو في المقرر ديالنا ديال الباك
لا هو قلبوه اللغة الإسبانية. شوف في الكيمياء كاين شي حوايج زايدين. بالنسبة للفرونسي ما تلقاو حتى شي مشكل، حيت حنا عندنا الفرونسي مجهد بزاف على الإسبانيول، حتى مستعمرين وهما ما مستعمرينش. وبالنسبة للونجلي عاود ما تلقاو حتى شي مشكل إلا كنتو كان عندكم المقرر ديال الباك، ها جوج ديال المواد ضمنتوهم. لينغوا كاسيانا إلا الليتيراتورا هي اللغة الإسبانية، تقدروا تجيبوها إلا كنتو كتقراو شوية ديال اللغة تنفعكم كلغة هنا في الإسبان، وغتنفعكم حتى في ليكزام، دونك عندكم واحد لافونتاج آخر. وتقدروا تدخلوا المات ولا الكيمياء ولا دي بوخو تكنيكو اكسيتيرا. بالنسبة اللي بغا يدير شي ماتيير عندها علاقة بالسيونس، باغ اكزومبل الميديسين ولا شي حاجة بحال هكا، غيدوز بيولوجي مات. المهم المهم على الاقل جوج ديال المواد سيونتيفيك، يعني ماشي يختار كلشي المواد ديال صحاب ادب. اللي بغا يدير عاود شي حاجه ديال ادب، باغ اكزومبل لي زيتود فرونسيز ولا شي حاجه بحال هكا، يقدر يختار كلشي مواد ادبيه، يعني بحال يسوري ديال لاتي سوري اسبانيا انجليزي فرنسي، 7 ديال المواد يقدروا يديروهم. ولكن اللي غاديين صحاب السيونس، حيت الجامعات كيعطيو واحد القيمه بزاف، اللي جاب نقطه مزيان في المات ولا لا بيولوجي ولا الكيمياء ولا الفيزياء. اوكي، من هاد الناحيه مزيان. دابا بقات الناحيه شحال غتخلصوا، كيفاش غتسجلوا. بالنسبه للتسجيل قلت لكم نهار 24 انا غنطلع لكم فيديو كيفاش غتسجلوا. بالنسبه للخلاص، الا اختاريتو 4 ديال المواد كتخلصوا 240 اورو، داكشي اللي ما تبدلش حيت السيستم مازال مسدود، كنظن غيبقى هو هذاك 240 اورو. او 6 ديال المواد 280 اورو الا كتخلصوها اما اونلاين ولا كتخلصوها بواحد ترانسفيرونس للحساب ديال البنكه ديالهم. دابا غنعطيكم الخبر اللي زوين اللي غيعجبكم بزاف. واش غتنجحوا ولا ما تنجحوش؟ انا كنظن 99% ديال الناس اللي كدوز داك ليكزام كينجحوا. 99%. ديك 1% كتبقى هذاك اللي ما جا غائب ولا ما دوزش ليكزام ولا شي حاجه بحال هكا. مي 99% كينجحوا. علاش؟ حيت لو برينسيپ الغرض ديال داك ليكزام بالنسبه لوبينيون ديالي، حيت بزاف ديال الناس، حيت كلشي كينجح، الغرض ديالو هو ديك 280 اورو ولا 240 اورو اللي كتدخلوا لديك الجامعه، يعني كارباح كتدخلوها للجامعه. اما داك ليكزام داكشي كتربح داكشي كامل ماشي شي حاجه، تمشي ودوز ليكزام. كنعرف صحابي اللي دوزو داك ليكزام ما جابوش في، يعني ما فاليداو حتى شي ماده، يعني في جميع المواد جابوا النقطه اقل من 5، حتى ديك النقطه كتعطى على 10. ديك الجامعه كتدخل شي مداخل خياليه في العام ملي كدوز ديك لي زيكزام الاكسترا نخيروش. هذاك هو الغرض ديال داك ليكزام. مي دابا نتوما راكم واجدين، يعني كنظن دابا راكم غتكونوا وجدتوا مزيان، حيت ما بقاش بزاف في ليكزام. رانا في الشهر تقريبا في شهر 3، المهم في شهر 2 شهر 3 ما عرفتش فين رانا. المهم كنظن غتكونوا واجدين ليكزام. المهم داكشي اللي وجدتو غادي ديروا شويه ديال المجهود غتنجحوا جو سوي سيغ. دونك علاش ستريس؟ علاش داكشي كامل؟ الا كنتو دوزتو الامتحان ديال الباك راه مصيبه، راه ماشي غيكون فيك ستريس وها كتطلع لك السخانه، المهم بزاف ديال التخربيق. داك ليكزام سي غيان، داك ليكزام غيجيكم بحال والو. دونك من غير شويه د الزيار، شويه ديال المراجعه، شويه هكا شويه هكا غتنجحوا ان شاء الله، وغتدخلوا لداكشي الشعبه اللي بغيتو نتوما. حيت بزاف ديال الناس غيقولوا لي ايوا حنا هذوك اللي ما جابوش مزيان ما كانوش باغيين شي شعبه يعني بروفيسيونال، شي شعبه كتكون مزيانه بزاف. نو نو، لا لا ماشي بوا هكاك. نو، هنا في الاسبان راه كاين بزاف ديال الجامعات، وكاين بزاف ديال الجامعات عندهم البلايص خاويين باغيين يعمروا باكسترا نخيروش. راه هما كيقلبوا عليكم، ماشي بون نتوما زعما كتقولوا قبلونا الله يرحم والدين. راه هما اصلا باغيين يعمروا البلايص في الجامعات. العام اللي فات كان بزاف ديال الضغط على حساب الجامعات، كنقولها هادي حيت شي عامين هادي قبل ما كانش بزاف ديال الدوموند على حساب انا الاسبان. هاد العامين الاخرى كاع بزاف ديال سوليتوديس، بزاف ديال لي ماروكان وبزاف ديال لي زيترونجي هجموا على الاسبان باش يقراو فيها. بزاف هاد العام ما عرفتش كيفاش غتكون، مي كنظن غتكون اكثر من العام اللي فات، حيت بزاف ديال الناس دابا بانت لهم في الاسبان، ما عرفتش علاش مي بانت لهم في الاسبان. المهم هادشي كامل في هاد الفيديو، نتمنى نكون فيدتكم ستريس ما غيفيدكم في حتى شي حاجه. تكلموا وجدوا حاجه بحاجه وغيكون خير ان شاء الله. ديروا سبسكرايب، ديروا لايك لهاد الفيديو، ونشوفوا في الفيديو الجاي.